السلام عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. سمحوا لي كنت نصور بصح المقطع راح لي، بصح راني درت لكم كتبت لكم. شوفي درنا 3 حبات بيض، ودرنا نص كيلة زيت ونص كيلة سكر، ودرنا وحده سميد رطب، سميد عفوا خشين او moyen، ودرنا وحده فتات تاع كيما كنتو تشوفوا تاع البقلاوه. دقيقة دوك نجيبوها. درنا هذا، شفتوا les chutes كيما تنحوا البقلاوه تقطعوها، هذوك les chutes اللي يبقاو les côtés اللي كامل نحبوا ناكلوهم. هذه تقدري ديري بها حتى البنيون. هكا عمريها مليح، كسريها غير بيدك. بعد راني دهنت بالزبده ال moule تاعي هاوليك، ورشيت عليه السميد اللي ديريه هنا رشي به، اللي بقى ديري له غير هكا. ودوك قدامكم راني نديرها. اول مرة راني حسيها هادي، ان شاء الله تنجح. إعادة التدوير حاجة ما نرموها، لازم ما نحبش نرمي، نحب كل حاجة نستغلها، خاصة النعمة تاع ربي سبحانه. كيما نقدرش كامل نستغلها نعطيها للدجاجه وما نرميهاش باش تطيح عندنا البركة ان شاء الله، تكون عندنا الصحة والرزق ان شاء الله. ومن بعد حبه حمراء هكذا غادي تشرب كما كنتو تشوفوا بسبوسه ببقايا البقلاوه، بالاطراف تاع البقلاوه. نزيد لها حسيله نمشيها غير هكا شوية. نسيت باش نقول لكم درت لها شكاره la levure، de toute façon كتبت لكم في صندوق الوصف كل الوصفة بالتفصيل الممل. ان شاء الله تعجبكم، سيوها جربوها هكا ما نعودوش نرموها. هادي fois دراري ينقلهم البقلاوه دوك les chutes. راني عاودت وليت ليكم. شوفوا بعد ما شربت هي نقدر نزيد نخليها، تقدري تخليها ساعة ساعتين بصح تقدري تقطعيها مع الدراري ما يستناوش، سمحوا لي. حطوها قدامكم تشوفوها كيفاش. هذه حبه كبيرة، هذه حبه صغيرة. يلا هادي نديرها هكذا. مازال تزيد تشرب. ال moule هذا معوج، جهة دارها طالعه وجهه دارها زعما ديرها كبيرة كقلب اللوز، شكيله تاع قلب اللوز. نقطع هكا اللي خشينها هادي. بعد ما وسيناها نجبدو وحده صغيرة هكذا، راني زدت نقصت لها. على بالي كامل كنت تحبوا تذوقوا معايا، كون صبت كاع نعطيكم تذوقوا هاكم. تفضلوا مرحبا بكم، والله تستاهلوا كامل تاكلوا عليه. دوكا نجيب بسم الله. شوفوها كيف مشربه هاهي. ما شاء الله.